السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني الأوفياء ومتابعي قناة عالم التقنية. اليوم إن شاء الله شرح جديد حول تطبيق من التطبيقات الربحية. بالنسبة لتطبيقنا اليوم فهو تطبيق مربح وصادق مليون بالمئة. أنصحك أخي الكريم إن لم تسحب من هذا التطبيق فالغي اشتراكك من هذه القناة. أقولها أخي الكريم وأكررها، إن لم تسحب من هذا التطبيق ألغي اشتراكك من هذه القناة. بالنسبة لهذا التطبيق فهو صادق مليون بالمئة أخي الكريم، وكذلك نقاط السحب فهي منخفضة. باش ما نطولش عليكم اخوتي في الله في المقدمه ندخل مباشره للشرح. وان كنت اخي الكريم اول مره تشاهد هذه القناه ما تبخل علينا بزر الاعجاب وكذلك الاشتراك في القناه تشجيعا لنا فضلا وليس امرا. فلنبدا الشرح على بركه الله. هذه هي الواجهة الرئيسية الخاصة بالتطبيق اخوتي في الله. اول شيء قبل ما نشرحوا طريقة العمل في التطبيق ندخلوا مباشرة للخانة الخاصة بالسحوبات وكذلك النقاط المطلوبة في التطبيق. كيف ما كنشوفوا اخوتي في الله عندنا هنا طرق السحب فري فاير وكذلك بطاقة جوجل بلاي والفورتنايت والبابجي وكذلك الامازون والاي باي والفودافون والعديد من طرق السحب. اما بالنسبة للنقاط المطلوبة ندخلوا على الخانة فري فاير. كيف ما كنشوفوا اخواتي على كل 816 نقطة تساوي 100 جوهرة وكذلك 1032 نقطة تساوي 210 الجواهر وكذلك 2652 نقطة تساوي 1080 جوهرة. كما شفنا اخوتي في الله النقاط منخفضة جدا. وكذلك بطاقة جوجل بلاي عندنا طريقة السحب عن طريقة السعودية او الامارات او الدولار الامريكي. بما اننا كنستعملوا بطاقة الامريكية نتأكدوا من البطاقة الامريكية. كيف ما كنشوفوا اخي الكريم على كل 1600 نقطة تساوي 5 دولار بطاقة جوجل بلاي وكذلك 2600 نقطة 10 دولار وعلى كل 3600 نقطة تساوي 15 دولار بطاقة جوجل بلاي. كما شفنا اخواتي النقاط منخفضة. وكذلك عندنا هنايا طريقة السحب شدات بابجي على كل 800 نقطة تساوي 60 شدة وكذلك 1600 نقطة تساوي 300 شدة زائد 25 يعني كهدية. وكذلك عندنا 2600 نقطة تساوي 600 شدة زائد 60 شدة هدية. يعني النقاط منخفضة في هذا التطبيق اخوتي في الله. وكذلك عندنا العديد من طرق السحب كالامازون والاي باي والاتصالات وكذلك الفودافون. اما بالنسبه للخانه اللي كما كنشوفوا اخوتي في الله في الاعلى الرابحون كما كنعرفوا انه التطبيق الصادق 100%. عندنا هنايا الاشخاص اللي ربحوا من هذا التطبيق. كما كنشوفوا هذا الشخص الاول ربح 60 شده من هذا التطبيق وكذلك الشخص الثاني 10 دولار بطاقه جوجل بلاي وكذلك الشخص الثالث رصيد فودافون وكذلك الشخص الاخر فري فاير. واللائحه طويله يعني التطبيق الصادق 100% اخوتي في الله. اما بالنسبه لطريقه العمل في التطبيق فتحولوا اخوتي في الله مباشره للصفحه الرئيسيه الخاصه بطريقه العمل. فبالنسبه لطريقه العمل اخوتي في الله في التطبيق فهو كيعتمد على الغاز وكذلك اسئله واجوبه وكذلك مسابقات. بالنسبه لهذه الصفحه الرئيسيه فكيف ما كنشوفوا هنا عندنا العديد من الالغاز وكذلك المسابقات. نضغطوا اخوتي في الله على عرض المزيد على هذا الشكل. كيف ما غادي نشوفوا على حسب الاختيار الخاص بك اخي الكريم. كيف ما غادي نشوفوا هنا عندنا الجغرافيا واللغه العربيه وكذلك الغاز وتاريخ وفنون شعارات وصور وكذلك رياضه اسلاميات علوم وكذلك منوعات على حسب الاختيار الخاص بك. كيف ما غادي نختاروا وكل خانه كنضغطوا عليها اخوتي في الله كيعطينا العديد من الاختيارات. على سبيل المثال عندنا هذه اللائحه طويله من الطرق يعني الالغاز وكذلك المسابقات. يعني على سبيل المثال نختار انا هاد الاشجار نشاركوا في المسابقه ونشوفوا طرق كيفاش نحصلوا على النقاط. كيف ما كنشوفوا هنا عندنا المجموع 12 نقطه. كل 10 اسئله كنجاوبوها بشكل صحيح. ماشي ضروري ان 10 اسئله كلها نجاوبوها بشكل صحيح، حتى ولو نجاوبوا 6 اسئله بشكل صحيح كنحصلوا على النقاط المطلوبه. على سبيل المثال ندخل مباشره المسابقه او الالغاز على هذا الشكل هذا.
ونشوفوا واش غادي نحصلوا على النقاط او لا. يعني كيف ما كنشوفوا هنايا كيعطيونا هاد الشجره وكيقول لك اي نوع من هاد الشجره هذه. وكيف ما كنشوفوا هنا في الاعلى كيعطينا 10 ثواني. كل ما انتظرنا حتى انتهى العداد يعني كنعتبروا اننا خاسرين في هذا السؤال هذا. وبالنسبه للمسابقه فكيعطينا هنايا 10 اسئله كما كنشوفوا اخوتي في الله في الاعلى. اما بالنسبه للاجابه سواء كانت خاطئه او صحيحه كنضغطوا على السؤال التالي على هذا الشكل. يعني كيقولنا ما نوع هذه الشجره. يعني انا غنضغط عشوائيا على هذا الشكل هذا. يعني اجابه كانت خاطئه. انا بالنسبه لي بالنسبه لهاد الاشجار ما كنعرفهمش يعني بشكل صحيح، فانا غنضغط عشوائيا على هذا الشكل. إجابة خاطئة. كل ما كانت الإجابة صحيحة أو خاطئة كتضغط على السؤال التالي. أما بالنسبة لهذه الاختيارات يمكن أنه يحذف لك جوج من الإجابات ويخلي لك جوج أو يغير لك السؤال. على سبيل المثال غنضغط على جوج ونخليو هاد الإجابتين ونضغطوا على سبيل المثال شجرة الأرز. على هذا الشكل يعني جاوبت بشكل صحيح. بالنسبة لهذه الشجرة فعلى ما أظن نضغط بشكل عشوائي فهي شجرة الزيتون. وكيف ما نشوفوا فنحن نضغطوا بشكل عشوائي حتى نتخطاو جميع هذه الأسئلة ونشوفوا واش نحصلوا على النقاط أو لا. كيف ما غادي نشوفوا اخوتي في الله فانا غنضغط بشكل عشوائي. يعني ما تفوقتش في هذه النقطة هذه وما حصلتش على نقاط. يعني جاوبت جوج أسئلة وخسرت 8 الأسئلة. كيف ما شفنا يا اخوتي في الله فهذه كانت تجربة حول طريقة العمل على الألغاز وكذلك أسئلة وأجوبة. وعندنا العديد من الطرق للمشاركة في المسابقات وكذلك ألغاز وكذلك أسئلة وأجوبة دينية ورياضية وكل ما تحتاجوه في هذا التطبيق. نرجعوا يا اخوتي في الله الخانة الرئيسية. كيف ما غنشوفوا هنايا عندنا هذه الخانة. بالنسبة لهذه الخانة فهي كل ما شاركنا الرابط أو الكود الإحالة الخاص بنا مع الأصدقاء كنحصلوا على 10 نقاط. هذا بما يخص الخانة الخاصة بدعوة الأصدقاء. أما بالنسبة لهذه الخانة فهي اللي تكلمنا عليها سابقا وهي خانة المتصدرين. كل ما كنا من الأوائل يعني الأول أو الثاني أو الثالث فكيعطينا التطبيق اوتوماتيكيا كل اسبوع نقاط على هذا الشكل هذا. يعني هاد 3 اشخاص هم المتصدرون الاوائل في هذا التطبيق هذا. ونرجعوا للخانة الاخرى وهي الصفحة الرئيسية الخاصة بنا يعني الملف الشخصي. كيف ما كنشوفوا اخوتي هنايا كل الاحصائيات اللي استعملناها في هذا التطبيق. يعني انا عندي في الرصيد 40 نقطة وعندي جوج من الجواهر اللي كنستعملهم في تخطي السؤال او تغيير السؤال. وكذلك عندي 60 من هاد النجوم يعني الصدارة في التطبيق. اما بالنسبة للربح فانني ربحت 7 مرات وخسرت 9 مرات. وكذلك المسابقة يعني شاركت 34 مرة. هذا بما يخص الصفحة الخاصة بنا. أما بالنسبة للتطبيق فهو إخوتي في الله فهو صادق 100%. يعني صادق 100% كيف ما شفنا في إثباتات السحب. الأشخاص اللي سحبوا من التطبيق شدات بابجي أو جواهر فري فاير وكذلك بطاقة جوجل بلاي. بالنسبة لهذا التطبيق أنا أقول لك أخي الكريم إن لم تسحب من هذا التطبيق فالغي اشتراكك من القناة. أقولها وأكررها. نتمنى إخوتي في الله يكون هذا الشرح نال إعجابكم وما تبخلوش علينا بزر الإعجاب وكذلك الاشتراك في القناة تشجيعا لنا فضلا وليس أمرا. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه والسلام عليكم ورحمة الله.